من خلال البلكات تقدر تعرف الحريق كويس ولا لا. ده بلك رقم 1. ده 2. كويس. لازم نطلعهم بالترتيب عشان نعرف المشكلة وين. هنا عندنا اختلاف، لاحظوا في لمعان وفي زيت، شايفين؟ لاحظوا في اختلاف صح؟ ودي الغرفة اللي أنا قاصدها. هنا في لمعان، البلك ده فيه ليونة، ما فيه جفاف. كويس. وبتوقع الغرفة الأخيرة برضو نفس الكلام. شايف جافة. دي نحن بنسميها رقم 4، جفاف عادية طبيعية. لاحظوا هنا ما في حمار، ما زي أخوانه. شوف هنا ده في أحمر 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 أحمر، ده ما فيه أحمر. أنا بالنسبة لي ده أحسن حريق. وده لاحظ في أوساخ، في رواسب، في ليونة اللي هو 5-6. العربية دي زيتها قديم، زيتها قديم قديم شد قديم، هي طلع للبلكات فوق.